الجماعة أورير السابق رئيس المعزول من طرف وزارة الداخلية. أولا اللي غنقول لكم هو اليوم يلا كملنا المفاوضات اللي بيننا وبين الناس ديال في تراب الجماعة ديال أورير وشمال أكادير وأكادير. يلا كملنا هذا على الساعة 2 ديال الليل. اللي غنقول لكم هو كنت انا غنترشح في الاتحاد الدستوري، ولكن مع الأسف جديد العزل في 2015، ما عنديش الحق نترشح ولايتين. واحد الولاية دازت اللي حيدوني، راهما كملوا الجماعة، كملوا الرئاسة العام في 2015. ما بعد كملت في الرئاسة في الشهر 10 2015، هذيك هي الولاية الأولى. الولاية الثانية هي هذه حتى 2020، ما عنديش الحق نترشح حتى 2020. مع الأسف أنا كنت في تجمع الأحرار. تجمع الأحرار فيه الناس مزيانين، الناس محترمين، والله يعمر دار للناس ديال أكادير والناس ديال الرباط والناس في المستوى. ولكن مع الأسف الناس اللي معايا في أورير شي وحدين سامحهم الله اللي كانوا معايا في الجماعة، وكتشوف بأن من شديت الرئاسة في 2009 طلعت 23 عضو ومشاو ليا ثلاثة هما اللي في المعارضة. وكتعرف بأن ما واحد النائب ديالي الأول في 2009، النائب الأول درتو من تمراخت، تعرف بأن ما من الديمقراطية خلاني حتى مشيت لبرا لإسبانيا، وجا كيشد الرشوة وتشد متلبس ب20,000 درهم، وكتعرفوه بلا ما نقولوهاش، كتعرفوه، هو اللي شوهنا في الجماعة ديال أورير، وهو اللي فشني اللي في القضية ديال وما فش الجماعة، فش الأحرار، هو اللي فش الأحرار وشوه الأحرار وشوه الحزب في التراب الجماعة ديال أورير، هذاك المتلبس. مع الأسف الناس ديال تمراخت جاو عندي قالوا لي ودي داك السيد خصو يخرج من الحبس، اليوم ما يمكنش. قال لك لا سيدي سير عند عزيز. ملي مشيت عند عزيز، عزيز قال لك انا ما غاديش نعطيك التنازل، الا بغيتي نعطيك التنازل عطيني رخصه. هكا الابتزاز، الابتزاز. ديك الساعه كان الفيلالي هو اللي كان في طرق جماعه في الولايه ديال اكادير، ابتزوني باش نعطيهم الرخصه باش نشد التنازل. الناس ديال تمراخت لا، قال لك لا سيدي جبنا التنازل. مع الاسف شدينا التنازل والسيد دار 3 شهور وكرفس الاحرار وشوه الاحرار وشوه الجماعه ديال اورير. تما فين بدات البدايه ديال الفشل. انا بغيت الديمقراطيه، عطيت جوج نواب لتمراخت، عطيت جوج نواب لتمراخت وعطيت اربعه لاورير. عمر ما تعطات في التاريخ ديال الجماعه ديال اورير. كان السي شرقاوي كيعطيهم واحد ولا كاع ما كيعطيهم والو، ومازال ما كيعطيوش التسيير. هذا هو الفشل فاش فشلنا. يعني الناس اللي دايرين ليا في التراب الجماعه في الجماعه ديال اورير هما اللي كرفسوني، هما اللي شوهوني، ماشي الناس ديال اكادير. هذا هو اللي جعلني باش نخرج من هذا الحزب. وده غلط اخر، انا رئيس المهرجان ديال ايموران منذ سنين، عمر ما دار المهرجان في ايموران درت انايا، وكنت سالهم الفلوس ديال الجمعيه، خلاوني ما صيفطوا لي الاستدعاء، ما عيطوا ليا ما والو. مشى السيد اللي هو متلبس وجمع الناس وبدل الرئيس ديال الجمعيه ديال ايموران ودار الرئيس حموش عمر ودار الاعضاء هاد الايامات، وما عيطوش ليا انا رئيس جمعيه المهرجان، وما عيطوش لأوناس وما عيطوش لزمور وما عيطوش لواحد هاد الاعضاء. ما عندوش الحق. كانت تسال لهم الفلوس صحاح تما ديك الجمعيه، وما عطاونيش الحسابات وما عطاونيش التقرير المالي، التقرير الادبي، وما استدعونيش. دابا راه دفعتهم حتى هما القضاء، تعرضت لهم. شتي الناس اللي في المستوى اللي في الحزب اش كيديروا؟ هذا هو اللي جعلني انا باش نخرج من هذا الحزب. اليوم انا في الاتحاد الدستوري، انا في الاتحاد الدستوري. ان شاء الله الرحمن الرحيم هذه السيمانه الجايه غادي يداروا ان شاء الله، تشوفوا اللافتات في جميع تراب الجماعه ديال ولايه اكادير، غتشوفوا اللافتات وغتشوفوا النهار اللي غيدار المؤتمر في اكادير هنا، وغيجي السي سجيد وغيجيو الناس ديال الحزب ديال الاتحاد الدستوري ان شاء الله الرحمن الرحيم اكادير، وغادي نقدم المكتب ديالنا، نقدم المسائل. اللي هو نقول لكم هو انا ما عنديش الحق نترشح ولايتين. اللي عطينا لي التزكيه اليوم. اللي ان شاء الله اتفقنا عليه ان شاء الله، ماشي يعطينا التزكيه، لا، اللي اتفقنا عليه ان شاء الله اليوم، واللي اتفقنا عليه واللي هو رسمي اليوم، اللي غيشد التزكيه واللي غادي يترشح ان شاء الله، واللي في المستوى والدري jeune و capable، ولد المنطقة وصاحبي وعرفتو اش قلبي، ثقوا فيا انايا، انا عارف داك السيد اش كيسوى، هو السي بوحسين المراش. بوحسين المراش ولد تمراخت والتغازوت ولد المنطقة ودريوش والله مرضى، كان في البام، من بعد جا من البام ما داروا معاه والو، جا عندنا، كان غيجي عندنا الاحرار، الساعة مع الاسف كاين مشاكل في داك الشيء اللي قلت لكم ديال المتلبس، ما بغاش يدخل السي بوحسين. دابا راه دخل في الاتحاد الدستوري وهو اللي غادي يترشح ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنطلب منكم تعاونوا معاه. انا ان شاء الله 2020 انا معكم، وانا معكم دابا حاليا، انا معكم ان شاء الله، وغادي نديروا ان شاء الله واحد الجمعية كبيرة شمال اكادير، وغادي نتعاونوا عليها ان شاء الله انا والسي بوحسين وبحسين ولد المنطقه. وثيقوا فيا، داك السيد غادي يخدم وقاري واعي ولد المنطقة ومدير في الشركة ديال الضوء وتبارك الله عليه، وهو ان شاء الله غنتعاونوا معاه. وكنطلب منكم باش تصوتوا عليه وتقولوا لجميع الناس اللي كنعرف اللي قضينا لهم غرض، حنا كنقضيو الاغراض الناس كاع ما عرفناهمش، وكتعرف بان ما يوقع فيكم الحال اللي ما ترشحش، لان ما راه 6700 دار اللي تبنات فورير والمشاكل والصداعات وما داك المحاضير وما ريبناش وهادي ودافعت عليكم اجل ديالكم. انا والله ما نشوف فيكم انتوما ما ريبت لكم، ولا نشوف الناس اخرين يتكرفسوا عليا، واخا تكرفست انا دابا و4 سنين في المحاكم وكلت العصا عند الشرطة ودرت واحد العديد د المشاكل عندي وتلاقيت مع الربيع العربي، ولكن مع الاسف انا ديما كنقول كلمة الحق. كنقول دوك الناس ملي خليتوهم بناو تبناو، فين كنتو نهار الاول اللي كيبنيو؟ فين كنتو نهار الاول ما توقفوهم؟ انا ما كنتعداش على الدرويش. واليوم كنطلب منكم تصنتوا لي اش كنقول لكم، تصوتوا على هذاك الرجل العظيم اللي هو بوحسين المراش اللي كاين في الاتحاد الدستوري اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم. اللي غيدار المؤتمر راه غادي نعلمكم في الفيس ديالي، غنقول لكم النهار اللي غيدار الفيس. وشكرا.